هاي اللحظة رح بتدوقيها. يا بهيرة رزك محروق، يا شهيرة تخنتيها. ايه والله مللتيني، قومي للروح. لوين دخلة؟ لك ايه قومي. رأيك ننزل عالسوق؟ يلا مننزل، شو فيها؟ يا ويلي المدروع معجوق، عم تدفش دفشيها. اسمعوا على هالحكي، الله لا يعد من الذوق. خفي رجلك خفيها، هيك مخرجنا مخنوق. تأخرتي وأخرتيها، الله لا يعد من الذوق. خفي رجلك، أمنتو فيك يا ربي. هيك مخرجنا مخنوق. تأخرتي وأخرتيها، رح نسجل يلا روح. استكة ومعطية. لك وينكن؟ والله لفقت. لك لا تشلشوني. أميت أهلا وسهلا. وقريضة ساعة لتفتحوا. تفضلي تفضلي، يلا القهوة جاهزة. اي والله تقبريني، سلم ايديكي، والله نشف قلبي، ما في اطيب من القهوة الصبحية. ايه صحة وهنا، حطي لها كاسة المي قدامها ياما. يي تسلم لي هالفتلة، والله صارت صبية ما شاء الله حولها. ايش لونك انتي؟ شوفي ما في شبكي معكورة، شايفتك مو على بعضك. الله وكيلك من الصبح على دقمي نفتح، جيراني الاتراك على اولادك عم يدبكوا، اولادك صوتهم عالي، والله رح يطققوني. ايه والله حق معك، هنن الاتراك نقاقين زيادة وما بتعرفي شلون بدك ترضيهم. وينك؟ ولادي مو من هالنوع الضويج والمأذي، أنا دايم الدوم وراهم. صلي على النبي ولا تهزي بدنك من الصبح. اللهم صلي وسلم وبارك عليه. شوفي شوفي يقبروا قلبي شو هادين، قاعدين على البلكون عم ياكلوا تفاح ومبسوطين. لك قريته صحة وهنا. ايه ما شاء الله حولهم، الله يسلم لك ياهم. ايه ما علينا، دريتي خير ان شاء الله. جارتنا منيرة مغيرة طقم كنباياتها وجايبتلك شو طقم من يلي بحبه قلبي. يو مو هديك اليوم كانت عم تشكي بتبكي وعلى اساس منتوفين وما معهم. يي يي والله كبها. لك شو هي؟ وسخة التفاحة، ابنك كبها على الجيران. لا يا ولادي ما بيعملوها. لا تشلشيني، شفتها بعيني. تعال هون، كم مرة قلت لك لا تعملها هالشغلة؟ يسلقوا بدنكم سلقتوا بدني. فوت هلا بعدين حسابك. يعني اولاد يعني بتعرفي الا ما يصدر منهم. ايه تقبريني شهيرة خانم، لا تهزي بدنك، مو حزانة القصة. شو مشاريعك اليوم؟ إيه بسم الله، شو ها؟ لك يا اولاد شو عم تعملوا؟ كنوا بقى شو صار لكم؟ ايه والله زودتوها بقى، وبدك الجيران ما يشتكوا من اولادك؟ ايش بنا بهيرة خانم؟ اولاد قلنا لك. سعاد تعي قيمي هالصينية من وشي. ويا عيونكم قال هادين قال شاقين الارض وطالعين، وبدكم الجيران ما ينزعجوا منكم. قلتي شي جارتنا؟ لا لا تقبريني، ما قلت شي. خلصتي خلينا ندوق. اللحظة رح بتدوقيها. يا بهيرة رزك محروق، يا شهيرة تخنتيها. ايه والله مللتيني، قومي للروح. لوين دخلة؟ لك ايه قومي. رأيك ننزل عالسوق؟ يلا مننزل، شو فيها؟ يا ويلي المدروع معجوق، عم تدفش دفشيها. اسمعوا على هالحكي، الله لا يعد من الذوق. خفي رجلك خفيها، هيك مخرجنا مخنوق. تأخرتي وأخرتيها.